الاجتماعي. وحتى الاصلاح يقتضي ربما جيل جديد من الاطر. وهنا غادي نقول السي أضرضور، صعيب الاصلاح يكون بالحرس القديم، وانت كيعتبروك من الحرس القديم، ياك؟ كتسمع هذا؟ انا راه غادي نمشي في حالي، قربت، ما بقاش لي بزاف. صافي. والله انا قربت للتقاعد، قربت، باقي شي بركه. ايوا صافي، دابا انت باقي شي بركه. ما تبقاش من الحرس القديم دابا. لا، ولكن كنقولوا شوف، الجديد مرحبا به والبالي تفرط فيه، معروف هذه القضيه. البالي لا تفرط فيه. لا. حيت انا تذكرت انا واحد المداخلة كانت شهيرة في مجلس النواب، كنظن قبل واحد شي 2015 او قبل، في مجلس المستشارين عفوا، وانت كنتي الموضوع ديالها واتهمت بتهم خطيره. السيد المستشار اللي تكلم اولا ما نسيتيهاش بعدا؟ لا ابدا. السيد المستشار اللي تكلم هو تيمارس الدور الرقابي، تيخولوا له القانون. الكلام اللي قال قدام الحكومة كلها وقدام البرلماني وقدام ملايين المغاربه. الدولة دارت خدمتها، تم التحري في هذيك الاتهامات. الامر بسيط جدا. 2015 حنا لحينا على انه في صفقة الحراسة نضمنوا له السميك. السيدة مراقبة الدولة قالت لك اودي تيهمني غير le moins-disant، داكشي السميك، انا ما ندخلش في ديك المتاهات لان داك ال calcul، داك الحساب صعيب. درنا حنا لا، خصنا نطبقوا حنايا القانون انه نراعيو الحد الادنى للاجور، عاد ناخذوا اقل العروض. خدينا، راجعنا وخدينا اقل العروض، ولكن بعد ما ضمننا احترام القانون. ديال القانون. وهذاك الشيء كاين ما بغاش، وتم التحقيق فيه وثبت على ان الامور عادية جدا، وكون ما كانتش عادي ما غاديش نكون هنا اليوم. ايوا الحمد لله انك معنا اليوم.